منطقة مولاي بوسلهام اليوم غادا تفصل قدامكم، غادا تقرد قدامكم. ايوا اجيو دوزو معايا النهار في مولاي بوسلهام. اليوم غتشوف الفساد بعينيك، اليوم المغرب كامل غيشوف حقيقتنا كقطب اقتصادي، كقطب سياحي. وبالضبط في محطة سياحية كتحمق باطلالتها في مولاي بوسلهام. اليوم غتشوفوا على مولاي بوسلهام داكشي اللي وراء الستار. انا ما بغيتش نشوه بلادي، ولكن بغيت بلادي تزيد القدام. اليوم ما غاديش ندوي على منطقة فيها بار وما فيهاش طبيب ومستشفى فين تولد المراة لاول مرة في التاريخ. اليوم ما غاديش نقول لك بلي ان الامهات ديالنا الاخوان ديالنا كيموتوا في الطريق وهما غاديين يولدوا. اليوم ما غاديش نقول لك بلي راه مولاي بوسلهام خايب. اليوم غتشوف مولاي بوسلهام شنو فيه. اليوم غتشوف المنطقة السياحية، اليوم غتشوف الطريق السياحية، اليوم غندوي على الطريق اللي كيدوزوا منها السياح. اليوم غندوي على ولاد مصباح، على قنافده، على الدلالحه. واش وصلت بينا حتى لهاد الدرجة؟ هاك اخويا، هاك صباط البوط. ساكتين فين غاديين اخوت؟ انا ما جيتش نبكي ونشكي، انا جيت نعرف شنو السبب اللي خلانا نوصلوا لهاد الحالة. شنو السبب اللي خلاك ساكت انت اللي كتشوف هاد الفيديو على هاد الطريقة الكارثية؟ واش قنافده ما فيهاش ناس اللي يدافعوا عليها؟ واش ما فيهاش تعليم؟ بالله عليكم هاد المدرسة او المؤسسة التعليمية اللي كتشوفوا قدامكم، واش الاستاذ ما بقاتش عنده قيمة باش يقري فيها ولا ولادكم رخاص عليكم؟ واش في نظركم اننا غادي نمثلوا بلادنا بهاد الطريق في كاس العالم، وهاد الطريق اللي كتربط بين القنيطره ومولاي بوسلهام؟ اليوم غتشوف بعينك كيف السياح دايزين وكيتكرفصوا في هاد الطريق. حنا عارفينكم ما كتسوقوش لولاد الشعب، ولكن اليوم غادي نضركم. اليوم غادي تشوف شي حاجة اللي مخالفة للواقع، مازال غتشوف بعينيك ومازال غتسمع. هذه ماشي قضية مسؤولين، لا، هذه ماشي قضية جمعيات، هذه قضية شرف. ما كنحملش المسؤولية لحتى شخص، حيت هذه قضيتك انت وقضيتي انا. اليوم غتشوف كل شيء قدام عينيك كيفاش كيتم التلاعب وشكون المسؤول على هذا الدمار الشامل. الدمار الشامل جايب 100 ولا ب 80 في هذا ال virage. شنو غادي يوقع له في هذه الحفرة؟ شنو غادي يوقع له؟ شنو غادي يدير؟ غادي ينقز، غادي يخرج للان ولا للان؟ اليوم كنوجه كلامي لدار بدار، دوار بدوار. شنو اللي خلاك راضي بهاد الاسبال اللي في مغيطن؟ يا ناس هادي متنفس ديالهم، هادي متنفس كيخرجوا له في العشية. يا ناس هاد الناس هنا فين كيخرجوا يبدلوا الجو في المساء. بالله عليكم امام هاد الاسبال واش ما ضركمش خاطركم؟ هاد اللي كتشوف قدامك مؤسسة تعليمية، هاد الطريق اللي ما يمكنش يدوز منها شي واحد وما يعيرش ولا يسب، هاد الطريق المخربه واللي زاد تم التخريب ديالها. Ladies gentlemen، mesdames et messieurs، سيداتي سادتي، رحبوا معي بطريق قنافده، بطريق ولاد مصباح، بالدلالحه، دلالحه القطب الاقتصادي الجهوي يا ساده. هذه طريق وطنية، هذه طريق اقتصادية، هذه طريق سياحية. هذه الصورة اللي قدامك كتبين النصارى دايزين او الاجانب، ولكن السؤال المطروح واش هذه طريق اعز الله وجوهكم؟ ما عرفتش نقولها، المهم ماشي طريق من الاخر. ولكن السؤال المطروح واش هذه طريق اعز الله وجوهكم؟ هذه جريمة، هذا منكر نمثلوا بلادنا بهذه الطريق، بلاد الفخر والعز بين الامم. هذه غادي نمثلوا بها المغرب في افريقيا، هذه غادي نمثلوا بها المغرب في اسيا، هذه غادي نمثلوا بها المغرب في اوروبا. واش ما بغاش قلبكم يحن على هذا الطريق؟ ما دويناش على الزحام، ما دويناش على سوء التنظيم اللي في الطريق، وما دويناش على الفساد في الاراضي السلاليه في هذه المناطق كلها اللي جالسة تستغلوا المستفيدين ما فاهمين والو. اليوم وانا كندير هذا الفيديو الشباب اللي طلبوا مني ندوي على هذا الطريق، الشباب بغاو هاد التقاد، بغاو بلادهم تزيد لقدام. هاد الطريق اللي معذبة الكبير والصغير، معذبة امهاتنا، معذبة خواتاتنا. انت اللي كتفرح بالشتا من اللي كطيح، هاد الناس اللي كتشوف قدامك راه كيبكيو من اللي كطيح الشتا. انت اللي كتفرح بالشتا من اللي كطيح، هاد الناس اللي قدامك كيبقاو يطلبوا فوقاش توقف. هاد الشتا اللي كنبغيوها وكلشي فرحان بها هما كتقطع لهم رزقهم. والكارثه اللي واصله لها هاد الطريق بسبب مسؤول ما دارش خدمته. تا شو هي مازال دابا هاد الناس هادو ما عندهم كماش حشموا الانتخابات يتقدموا. فخصنا المحاسبة، خصنا نعرفوا شكون اللي مسؤول على هاد الطريق. شباب حنا قادرين على التغيير، ال défaut ماشي فيهم، ال défaut فينا. حنا اللي صوتنا وطلعنا العائلات ديالنا، حنا اللي صوتنا على مسؤول حيت شرا صوتنا ب 200 درهم. شباب وعاو، شباب حنا قادرين على التغيير، شباب حنا تاق فينا صاحب الجلاله، كيفاش ما نثيقوش في راسنا؟ انت اللي باغي تنسى واقع بجوان فهذا ماشي حل. فإلا نسيتيه انت واش تقبل ولدك ينساه بهاد الطريقة؟ اليوم ما بقيتش باغي نشوف ولاد بلادي كيهاجروا، اليوم بغيت نشوف ولاد بلادي في الوطن ديالهم. عندنا les ingénieurs، عندنا ادمغه، علاش ما يخدموش في بلادهم؟ اليوم بغيت كل مغربي حر كيغير على بلادو يبارطاجي هذا الفيديو، يشارك هذا الفيديو. اليوم بغينا نوصلوا المحتوى الواعي، اليوم بركة علينا من التفاهة. بغيتك تشارك هذا الفيديو، بغينا نفرشوا هاد الناس اللي كيلعبوا بالاراضي السلاليه، هاد الناس اللي محمل المسؤولية نتاع الطرقان، هاد الناس اللي ما بغاوش يديروا لنا مستشفيات فين تولد امهاتنا. بغيت هذا الفيديو يشوفوه الناس اللي مسؤولة على المنطقة. حنا شباب واعي، حنا اللي غنطلعوا، حنا اللي غنهبطوا. جيل والدينا سالا حتى لهنا بارك. انا ما رضيتش نشوه بلادي، ولكن ضرني قلبي وبغيت نشوف بلادي لقدام. انا درت اللي عليا، دابا جا الوقت باش دير اللي عليك وتبارطاجي هذا الفيديو le maximum. If you want to be successful you have to fight for your dream.